شوف الله يرحم باك، يا اما غادي ترد ليا فلوسي ولا غادي نطيح لك هنايا نرى فيا السكر. السلام. وعليكم السلام. عافاك اخويا، بغيت نرد هاد القويميجه حيت ما كاع ما جات قدي. كاينين طايات اخرين؟ لا، هو الصراحة الموديل اللي كاع ما عجبني. موجودين الموديلات زوينين. لا، اللون فيها ما هكا مشعشع مقعقع. ونجبد لك لوينات اخرين. خويا، الثوب ماشي شي حاجة، شو كيما كيتكمش. لا. كاينين تويبات زوينين، كاين ديال كازا، ديال اسبانيا، ديال تركيا. خويا انت وموديلاتك وحانوتك ما عجبتونيش. ماشي مشكل، نرد لك فلوسك. اويلي شتي دابا؟ كيفاش؟ ما عجبكش المحل، ما عجبكش الحوايج، هاك اختي فلوسك. لا ما يمكنش. اختي باغا دابزي. الله يرحم باك. ما كنردوش السلعة. كيفاش خويا ما كتردش السلعة؟ باغي تبزز عليا شي حاجة انا ما عجبانيش. اختي سيمانه وانت دايه هاد البياسه حتى دابا عاد ما عجباكش. ولكن قيستها وما جاتش قدي. اختي راه عرفتك مزيان، راني عاقل عليك، انت المحل كامل قيستيه. وصافي مشيت قديت بها داك زعما بغيت نقول اخويا ما تبززش عليا شي حاجة، انايا راه كاين القانون في البلاد، هذا سميتو النصب والاحتيال. اختي ال garantie من هنا لل chantier. خويا ما غاديش ندي هاد البياسه. اختي هذا راه ادعاءات كاذبة. خويا هذا راه التحرش ضد الانثى. اختي فين هي هاد الانثى؟ لا اراها. وزيدون اش هاد المحل، اش هاد الالوان، اش هاد الثوب، اش هاد الثوب. المحل هذا فيه جميع انواع واشكال الموديلات، كلشي يلبس اللي عنده وما عندوش. اش تفهمي في التواب؟ اش كتفهمي التواب؟ ترافق. انا اصلا خياطة. كواروفه، خليني تنحترمك الله يسهلك. شوف الله يرحم باك، اما غترد ليا فلوسي ولا غادي نطيح لك هنايا نرى فيا السكر. صافي طيحي نطيح داك، نرى فيا الملحة. صافي دابا ارتاحيتي مزيان. الله خويا سير الله يفاجئ عليك في هذا النهار. انا راه هنا ديما، مرحبا في اي وقت أختي. شكرا. الله يحفظك، الله يسهلك.